صباح الخير يا أصحابي، أهلا بيكم في برنامج ألوان فقرة شخابيط. النهاردة يا أصحابي معانا فقرات حلوة وجميلة ومسلية، يلا بينا. شايفين يا أصحابي الطيور الجميلة دي؟ النهاردة مع ميس أماني هتكلمنا عليهم وهتقول لنا هما بياكلوا إيه وبيعيشوا فين وكمان شكلهم إيه. يلا بينا. صباح الخير، أنا تيتشر أماني، تيتشر إنجلش. هعرفكم النهاردة على البيردز. نبدأ الأول نعرف البيردز. أنا عندي نوعين من البيردز، نوع بيقدر يطير ونوع مش بيقدر يطير. can fly و can't fly. تقدروا تقولوا لي هنا إيه البيردز اللي تقدر تطير؟ زي eagle، زي parrot، أوكي، زي woodpecker، crow، owl، pigeon، hoopoe. يبقى كل الطيور اللي انا قلنا عليها دي طيور بتكان فلاي. طب البيردس اللي كانت فلاي هي برضو طيور بس مش بتعرف تطير، زي الايه؟ جوز، cock، peacock، hen، chick، penguin، turkey and duck. تعالوا بقى بعد كده ننتقل، واحنا عرفنا خلاص ان البيردز دي في منها can fly وفي بيردز can't fly. اول حاجه نعرف هي البارتس بتاعها. اعرف ازاي ان دي بيردز؟ ما انا عندي animals كتير. طب اعرف ازاي ان دي بيردز؟ اول حاجه لما يكون عندها feathers. عندها ايه؟ feathers. عندها feathers. بعد كده بيكون عندها ايه مختلف عن الوينجز؟ عندها وينجز مختلفة عن الوينجز. تالت حاجة عندها ايه؟ عندها clothes to for walking، عشان تعرف ايه؟ walking، تمشي. وعندها ايه كمان؟ beak. عندها ايه؟ اول ما اشوف البارتس دي بتاع البادي بتاعت البيردز اعرف ان دول انواعهم ايه؟ animal ولا birds. بعد كده هننتقل تاني. انا عندي بقى اعرف الهابيتات، المكان اللي بيعيشوا فيه، عشان انا مش كل البيردز بتعيش مع بعضها. يعني انا اقدر اشوف بيردز بتقعد فين؟ on water can live on water and birds can live on land or farm and birds can live on and cold places. زي الايه؟ مين اللي بيعيش في الكولد بليسز؟ penguin. ايه بقى كمان؟ طب هي الفود دي يعني ينفع البيردز دي تاكل زي اكلنا؟ يعني ينفع نعملها سندوتشات؟ no. ايه بقى البيردز الفيتس بتاعتها؟ اول حاجه worms. اول حاجه ايه؟ worms. وعندي some of others بياكلوا الايه؟ seeds. ومجموعه كمان منهم بتاكل الايه؟ grains. طب ما انا اشوف الجرينز واشوف السيدز واقول ان هم زي بعض؟ لا، هم مختلفين. السيدز هي البذور اللي هتزرع لنا البلانت to grow plant. اما الجرينز you can eat it like rice, oats, wheat. زي الرز والقمح، الحاجات دي ايه؟ grains. الحاجات دي ايه؟ grains. وبكده احنا خلصنا فقرتنا، وانتوا دلوقتي عرفتوا البارتس بتاع الانيمالز دي. البيردز دي جسمها ايه؟ feathers، وعندها wings، وعندها beak، وعندها claws. وبكده يا اصحابي احنا ننتهي بالفقره بتاعتنا. احنا خلصنا كده المعلومات عن البيردز، وان شاء الله المره الجايه نتقابل مع بعض في معلومه جديده. باي باي. النهارده يا اصحابي كابتن سمر هتعلم اصحابنا حركات بسيطه وجميله وسهله في الجمباز. يلا بينا. صباح الخير، معاكم كابتن سمر سيف، مدربه الجمباز والباليه. هنقدم لكم النهارده فقرات من الجمباز والباليه بتورينا اعداد الطفل
جسمه المرونه بتاعته والقوه العضليه بتاعته اللي بتاهله ان هو يمارس اي لعبه بعد كده، لعبه سباحه، لعبه دفاع عن النفس، اي لعبه هو حاببها، او حتى يكمل في الجمباز او الباليه. احنا بنعد الجسم بتاعه عشان يتاهل ان هو يمارس اي رياضه هو حاببها. هنبتدي دلوقتي باول حركه. هنعمل ايه؟ يلا 1 2 برافو، ننزل خالص برافو 1 2 3 4. تمساح بقى بياكل. يلا عند رجلنا اليمين 1 2 3 4. على الناحيه الشمال يلا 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 انزلي خالص، ياكل رجله. برافو برافو. يلا نثبت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. برافو علينا. يلا ورينا. نقرب اكتر نقرب اكتر. برافو. نمشي بايدينا لورا. امشي بايديكي لورا. برافو. كمان. ها كمان. زقي وسطك لقدام. برافو برافو. اثبتي على ايديكي. ها كمان. برافو شطوره. يلا ارجعي رجليكي على الحيطه. برافو. يلا ننزل نعمل فراشه. برافو شطار. يلا وريهم بقى حركه القط. يلا ها 1 2. نبقى فاردين رجلينا خالص كده. خلي وسطنا كده مفرود. ايوه كده شطوره. 1 2 3 4. باي باي. النهارده يا اصحابي مع مدموزيل مارو هنتعلم اللي فري. Bonjour, je suis Mademoiselle Moro, professeure de français. Aujourd'hui, nous allons apprendre les fruits. أنا Mademoiselle Moro, مدرسة فرنسي. النهارده هنتعلم مع بعض les fruits. Les fruits يعني الفاكهة، أوكي؟ D'accord. Commençons par qui peut me dire c'est quel fruit? La mangue. Encore une fois, la mangue. Bravo, excellente. Et c'est quel fruit? C'est excellente, Alia. C'est la pomme. Bravo, excellente. Et on a encore la pastèque. La pastèque. Excellente. Et on a l'orange. L'orange, bravo. Qui peut me dire quelle est la couleur de l'orange? C'est quelle couleur? Il a la couleur jaune. Orange et jaune. Bravo. Et c'est la fraise. La fraise. C'est quelle couleur? Non, non, c'est quelle couleur? La couleur rouge. Excellente, Alia. C'est la couleur rouge. Bravo. Et on a finalement la banane. La banane. Avec la couleur jaune. Jaune. D'accord. مين يعرف بقى يقول لي ايه فوائد الفاكهه اللي احنا اتعلمناها النهارده؟ مين بيحب الفاكهه؟ دكور. الفاكهه بتساعد جسمنا ان هو يبقى قوي جدا، واي مرض يجي او لما اعيا في اي وقت يبقى عندي مناعه قويه، صح؟ عشان ما يجيليش اي امراض. سي جوست وي نو. برافو شطار جدا. دونك الفاكهه لازم ناكل فاكهه كتير عشان جسمنا يبقى قوي ونعرف ما يجيلناش امراض ونبقى اقوياء جدا، صح؟ برافو. ميرسي بوكو. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ النهارده جايين نلون مع بعض. احنا عندنا الوان كتير وعندنا رسومات كتير. يلا نبدأ تلوين. يلا يلا يا زلمه.
مين بيحب يلون؟ مين بيحب الالوان؟ ايه اكتر لون بتحبيه؟ ايه اكتر لون بتحبيه يا ريتال؟ ايه اكتر لون بتحبيه يا فريده؟ هي ديدا اكتر لون بتحبيه؟ بيربل. يزن ايه اكتر لون بتحبه؟ بلو. اياد ايه اكتر لون بتحبه؟ ها اللون ده اسمه ايه؟ اورنج. اورنج. مالك ايه اكتر لون بتحبه؟ اورنج. عمر ايه اكتر لون بتحبه؟ اخضر. جرين. طب يلا لون هنسعد. ماشي طب يلا. لون يا ديدا. اتفضل يا ابني. انت بتلون اللي انت بتلونها دي اسمها ايه؟ فش. انت اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ يزن. برافو. وانت اسمك ايه؟ وصديقتنا الثالثه دي اسمها ايه؟ وانت اسمك ايه؟ وانت اسمك ايه؟ وانت اسمك ايه؟ وانت اسمك ايه؟ عمر. يلا لون. برافو يا دودو. وبكده خلصنا فقرتنا يا اصحابي وفقرة الالوان، وتعلمنا كمان الالوان دي اسمها ايه. ونشوفكم تاني في رسمة جديدة. باي باي. خلصت حلقتنا النهارده يا اصحابي ببرنامج الوان فقرة شخابيط، واستنونا في الحلقة الجاية. باي.